السلام عليكم ورحمة الله. إن شاء الله اليوم غادي نبداو في لي كور ا ديستونس ديال دوزيام اني بكالوريا. هاد الحصة إن شاء الله غتكون مخصصة للتلاميذ ديال جميع الشعب العلمية والتقنية. بطبيعة الحال سورتو هنا اليوم غادي نتكلموا على الناس اللي دايرين ضيوف. في الحصص المقبلة إن شاء الله غادي تكون حصص مخصصة للناس اللي دايرين سيكسيون ناسيونال، بطبيعة الحال كيقراو الفيزياء بالعربية. دونك كيف ما قلنا في اللايف اللي فات واللي كان اول لايف في السنه، كنا تطرقنا لانه البروغرام ديال الفيزيك في الدوره الاولى مقسم لثلاثه فقرات. قلنا كاين بارتي دي زوند واللي فيها 3 شابيتر، لي ترانسفورماسيون نوكليير واللي قلنا فيها 2 شابيتر، والالكتريسيتي اللي قلنا فيها 4 شابيتر. بالنسبه بيان سور الناس ديال بي سي و اس في تي، وزيدوا واحد الشابيتر concernant les étudiants اللي دايرين سيونس مات A et B. دونك اليوم ان شاء الله غادي نشرحوا لا بارتي دي زوند. بغيتكم تركزوا معايا مزيان. كونسيرنون لا فيزيك هذا العام ما تخافوش منه. عارف تلامذ جايين بدي كومول من 5 اني من 6 اني، يعني بروميير اني باك دي لاكون في البروغرام ديال الفيزيك، ولكن تبعتوا معايا هذا البروغرام هذا ما غتلقاو حتى شي مشكل، وغتجيبوا دي تري بون نوت كيف ما كاين في لاباج ديالي سور انستغرام في الهايلايت ديال باك 2020. شفتوا لي نوت اللي كانوا اكسبسيونيل بفضل الله سبحانه وتعالى وبفضل العمل ديال الوليدات تا هما في البيريود، رغم انه كانت دي كونفينمون، كان دي شوز اللي هما بور لا بروميير فوا غادي يكونوا في لونسينيمون ناسيونال، ولكن تمكنوا باش يجيبوا دي نوت بفضل مجموعه من الامور اللي عطيناها لهم وتبعوها بالتفصيل. اذا كونسيرنون لا بارتي الاولى، لا بارتي دي زوند، قلنا كاين فيها 3 شابيتر بريمورديو. كاين لي زوند ميكانيك بروغريسيف، لي زوند ميكانيك بروغريسيف بيريوديك اي لا بروباغاسيون دو لا لوميير. كونسيرنون هاد لا بارتي هادي في ليكزامان ناسيونال هي لي ترانسفورماسيون نوكليير عندهم بريسك ميم انتر، يعني ميم لو بوا سيونتيفيك في ليكزامان ناسيونال. يعني مثلا في ليكزامان ناسيونال في الفيزيك يكونوا 3 ديال التمارين. كيكون اكزرسيس ديال الالكتريسيتي، هذا توجور اكزرسيس ديال لا ميكانيك، والاكزرسيس الثالث اما كتكون فيه لي زوند، هاد لو كور اللي نشوفوا، هاد البارتي اللي غادي نشوفوا، ولا لي ترانسفورماسيون نوكليير، ولا كيكونوا لي دو. وفي الغالب في السنوات الاخرى ولاو كيتحطوا على شكل كيو سي ام. ملي كنقول كيو سي ام سيتادير كيستيون اشوا ملتيبل، اسئله متعدده الاختيارات. يعني كنعطيك انا سؤال وكنعطيك اختيارات تختار الجواب الصحيح، متفقين؟ ولكن هذا ما كيمنعش ان ليتيديون خاصو يفهم مزيان هاد لابارتي هادي، وبطبيعه الحال يستوعب كاع النقاط اللي غنقولها ليه ويركز عليها نقطه بنقطه. مساله اخرى هو انه لانتيغي المهم في هاد البارتي هادي سورتو هما لي زوند mécanique progressive périodique et la propagation de la lumière. هما اللي كيتحطوا توجور في ليكزامان ناسيونال. بيان سور هادشي راه طلعتو لي ليكزامان ناسيونال، بيان سور هادشي غنخدموه في سو فورم دي زيكزارسيس وغنكوريجيوهم. غتلقاو توجور كيحطوا تمارين اما فيهم هذا ولا هاد لابارتي هادي، هاد الشابيتر دوزيام شابيتر وبيان لا تروازيام شابيتر. مساله مهمه هو انه هذا ما كيتحطش بريسك، ما كيتحطش في ليكزامان ناسيونال، ولكن في كتكمل الاهميه ديالو ملي باش نفهم هاد لي دو زوطخ الاخرين. باش نفهمهم خصني ضروري نفهم هاد لابارتي. اذا واخا تشوفوا لي زيكزامان ناسيونال ما فيهمش لي زوند ميكانيك بروغريسيف، ولكن لانتيغي ديالهم هو انك تفهم لي كونسيبت اللي غيجيو من بعد في الشابيتر الثانيه والثالثه. دونك على بركه الله نبداو في البارتي الاولى، لي زوند ميكانيك بروغريسيف. تبدا معايا مزيان باش تفهم لا بارتي 1 وتركز معايا على لي بوان اللي غادي نقول لي سون لي بوان اسونسييل في لا كومبريهنسيون ديال داكشي اللي غيجي من بعد كامل ان شاء الله. Bien, donc les ondes mécaniques progressives. في لا فيزيك رد معايا بان، في لا فيزيك توجور كاينه اون بارتي تيوريك اللي فيها لي ديفينيسيون، وكاينه اون بارتي اكسبيريمونطال براتيك اللي فيها لي كالكول.
مثلا بحال مثلا العام اللي فات كانوا دي بيرتورباسيون في لو بروغرام ديال ليكزامان ناسيونال، عرفتوا علاش؟ لانه كانت كورونا الى اخره. المهم هو انه شنو دارت ليطا؟ عطات لو كادر ريفيرونسيال، لو كادر دو ريفيرونس. هذاك لو كادر دو ريفيرونس كيكون فيه؟ كيكون فيه البروغرام اللي غيكون في الناسيونال. يعني مثلا حيدنا واحد لابارتي من الميكانيك بالنسبه للناس ديال بي سي وديال سيونس مات، عطاوهم انه حذفنا واحد لابارتي من البروغرام. متفقين؟ هذاك لو كادر دو ريفيرونس الا طالعتوا عليه مثلا نتوما التلاميذ ديال الدوزيام اني باك ديال هذا العام، غتلقاو انه توجور في اي كور كاين دي ديفينيسيون خاص ليتيديون يكون ضابطهم، وكاينين دي ريلاسيون خاص يكون ليتيديون حافظهم، باش يجاوب على لي كيسيون اللي عندها علاقه بالكالكول. دونك توجور في لا فاز ديالنا في ليكسبليكاسيون ديالنا لي كور ديال الفيزيك العام كامل خاصك تفهم لا ماتير. كنعتمد انا بعدا بالاساس انني نفهمك لا ماتير، تفهم دو كوا اي ساجي، ماشي غا حافظ. دونك حقاش لو بروغرام اللي حطوه هذا العام او السنوات اللي فاتوا، لا فيزيك ما بقاش كيتحط بديك لا ميثود كلاسيك ديال السنوات ديال اللي فاتت، ولا ليكزامان كيجي مونوطون. لا، دابا الان ليكزامان ناسيونال كيعتمد على ان ليتيديون يكون فاهم لا فيزيك، يكون فاهم لي مات. دونك اوتوماتيكمون خاصك تكون فاهم، يعني تكون ضابط لي ديفينيسيون ديالك، عارف لي روبريك ديال لو كور، واللي كيجو لو رول من بعد ديال لي زيكواسيون ماتيماتيك باش تابليكي دي كالكول وتحسب مثلا لا فيتيس، لو روتار تمبوريل، داكشي غنشوفوه في لو كور. دونك برومييرمون توجور نبداو لي ديفينيسيون باش تفهم دو كوا il s'agit. دونك شنو هي اون اونde mécanique progressive؟ دونك برومييرمون نديرو اون ديفينيسيون. Une onde mécanique progressive est le phénomène de propagation d'une perturbation dans un milieu matériel élastique sans transport de l'énergie donc sans transport de la matière, pardon, et avec transport de l'énergie. Donc هنا خصك تفهم مزيان هاد لا ديفينيسيون. علاش خصنا نفهمو هاد لا ديفينيسيون؟ بوركوا؟ حقاش نورمالمون هاد لا ديفينيسيون سوا كطلب منك في ليكزامان ناسيونال ديريكت كيقول ديفينير اون اونde ميكانيك بروغريسيف، ولا كيقول لك كيعطيك دي كيسيون ام اللي عندهم علاقه بلا كومبريهنسيون ديالك لهاد لا ديفينيسيون هادي. يعني خصك ما تكونش حافظها بيتمون، وانما حافظ وفاهم. دونك هذيك الفهمه هي كتساعدك على انك تبقى عاقل على لا ديفينيسيون. دونك نبداو با ا با، يعني بوان بوان. دونك ملي كنقول اي لو فينومين دو بروباغاسيون، qu'est-ce que ça veut dire la propagation? La propagation, ça veut dire quoi? La propagation, physiquement, ça veut dire quoi? La propagation. La propagation signifie, c'est-à-dire le déplacement du point A vers le point B. ملي كنقول انه وقعت واحد لا بروباغاسيون، يعني وقع واحد الانتشار، يعني انتقلت من واحد النقطه ا مشيت لنقطه بي. يعني هذاك الفينومين اللي كندوي عليه حنا ما غتبقاش لوكاليزي في واحد البوان دوني. يعني مثلا حنا غندوي على باغ اكزومبل ناخذ اون كورد طوندو، فوالا واحد البوان نسميها اس، هذا est une corde tendue. يعني شدينا واحد الحبل، هذا شدينا حبل، ها هو هذا شديناه وجبدناه مزيان،
متفقين؟ مزيان. هنا غادي ندير لا مان ديالي، يعني مثلا هذا هو الحبل، هذا هو لاكورد، شادو بلا مان ديالي. هاد لو بوان باش فين شاد انا لاكورد سميتها اس، يعني لا سورس. اش غادي ندير؟ غندير واحد لا بيرتورباسيون بليدي بحال هكا، يعني غندير واحد لو موفمون vers le haut puis vers le bas. ها هي لا بيرتورباسيون غنصوروها هنايا. فوالا ها لو بوان اس، لا مان ديالي انا شتيها. هنا لا دات تي ايكال زيرو، يعني ا تي ايكال زيرو لا كورد اي طوندو، يعني في ليطا نورمال. بيان. هنا اش كنقول على دي بوان؟ بيان سور لا كورد est un ensemble des points. اش كنقول على دي بوان كاملين ماتنون؟ هادو سو سون دي بوان immobiles. يعني حتى شي نقطة ما متحركة، كلهم غوبو. شديت لاكورد ها هو، فوالا. واش كاينين دي بوان موبيل؟ نو، tous les points sont des points immobiles. Bien. Donc, lorsqu'on fait la perturbation, ملي غندير لا perturbation، حنا كاينه لا مان ديالي، شوف معايا كاع هاد لي بوان هادو داروا واحد لو موفمون، شتيهم؟ باغ كونطخ هاد لي بوان باقيين اونكور ايموبيل، يعني لي بوان هادو كاملين، هاد اي بوان هنا كاع هاد لي بوان سون دي بوان موبيل، ولكن هاد لي بوان هادو appartenant à la corde sont des points encore immobiles. Très bien. Après une durée, la date نسميها T1. Et par exemple, la date T1 égale à maintenant 5 secondes. La perturbation, bien sûr, se propage. Par exemple, elle va se localiser au point. هذا البوان هادي نسميها ان، لا سورس ها هو. دونك اش وقع البيرتورباسيون؟ انت بيان سور في لا في كوتيديان كتشد الحبل كتلعب به. دونك مثلا عندي واحد لاكورد شديتو درت فيه واحد لا بيرتورباسيون، ياك؟ هذيك لا بيرتورباسيون اللي غنديرها او نيفو ديال لا مان ديالي، واش اسكيل سو بروباج لو لون دو لاكورد؟ بيان سور اي سو بروباج لو لون دو لاكورد، يعني في الاول كانت حدا لا مان ديالي، شويه غتولي هنا، شويه غتولي هنا، etc. Donc, هذه هي la propagation. C'est le déplacement du point A vers point B. يعني c'est le déplacement في هذه الحالة du point S vers le point N. Donc, فهمنا شنو هي le déplacement. Bien, ou bien la propagation. رد معايا البال. إذا دابا شرحنا la propagation. قلنا c'est la translation, c'est le déplacement. Maintenant, d'une perturbation. Ça veut dire quoi physiquement la perturbation? نمسح هاد الشيء هذا باش تبقى قدامكم لا ديفينيسيون. فوالا. Qu'est-ce que ça veut dire la perturbation? Donc la perturbation, bien sûr قلت لكم هادشي كيجي في دي كيو سي ام، كيقول لك واش لا perturbation هي بوان الاولى الثانيه حتى انت تختار، يعني خصكم عارف شنو هي لا perturbation. La signification de la physique, la perturbation est le changement des grandeurs d'état de la matière. Bien sûr, là, نقدروا ندخلوا في بليزيور ديتاي، سورتو الناس اللي كانوا سيونس مات في سيزيام اني راه غادي يكونوا عارفين دي تروك. بحال مثلا ملي كنقول لي غروندور ديتا، سا فيدير كوا اون غروندور ديتا؟ رد معايا البال واحد المساله. هاد لاكورد هو هذا، شنو هما لي غروندور باش كيتميز هاد لاكورد؟ لي غروندور ديتا يعني باش كيتميز هاد لاكورد هذا كيتميز بلا سا تمبيراتور. إلا قالت لك شنو هي لا تمبيراتور ديالو، غتقول لي مثلا لا تمبيراتور ديالو هي لا تمبيراتور نورمال اللي كنعيشو فيها حنا، يعني 20 دوغري سلسيوس ولا 25 دوغري سلسيوس. متفقين؟ دونك زيد باش كيتميز اوسي شنو هما لي غروندور ديتا؟ قلنا لا تمبيراتور
ياك تري بيان زيد اوسي كاين إلا خليت لاكورد ها هو في ليطا نورمال ديالو وقلت لك شنو هي لا بريسيون اكزيرسي سور لاكورد غتقول لي سي لا بريسيون اتموسفيريك الضغط الجوي متفقين علاش حقاش حنا حاطينو او روبو اذا شنو المقدار الثاني الغروندور الثاني اللي هو غروندور فيزيك كتميز بيه لا ماتيير كتميز بيه لاكورد هو اوسي لا بريسيون بيان سور لاكورد اللي لو ديمونسيون ديالو هو هذا ماشي هو اللي كان ديمونسيون ديالو هو هذا يعني الا كان الطول ديالو مترو ماشي هو 2 مترو ماشي هو 3 ماشي هو 4 اذا باش كيتميز بارامتر اخر هو لو فوليوم grandeur 13 هو لو فوليوم بيان الا قلت لك عندي اون كورد ليبيسور ديالو هو هذا شدينا عبرناه غنلقاو واحد لا ماس دون ياك الا شدينا دابا واحد لاكورد ابيس يعني كورد اللي ليبيسور ديالو هو هذا فيه 3 ماركور هذا هو ليبيسور دونك هذا ايت اون كورد ابيس متفقين ياك بيان سور كاين واحد لا بارتي في لو كور غادي ندويو على لانفلونس ديال ليبيسور ديال لاكورد بيان هذا ايت اون كورد ابيس ملي كنقول كورد ابيس اي كورد موان ابيس ça veut dire quoi ça veut dire هذا كبر من هذا فاش في لا ماس وملي كنقول لا ماس c'est-à-dire كنقول لا كونتيتي de matière le grandeur d'état الاخر هي la quantité de matière بيان رد معايا دابا واحد المساله هنا بيان سور هادشي راه ساهل خاصها ليتيديون يكون ضابط الامور ديالو ما غيلقى حتى مشكل في لا فيزيك بيان تبع معايا هنا علاش قلت لكم قبيله الناس ديال سيونس مات غادي يكونوا فاهمين شي حويجات حقاش حنا هاد ملي كنقول لي غروندور داتا كنقول هنا هاد لاكورد عباره عن سيستيم اي ان سيستيم وبيان سور كندوي على سيستيم فيرمي اللي كاين سيستيم اوفير وكاين سيستيم فيرمي باش نكون فاهم مفهوم بالنسبه لتو لي سيكسيون يعني التلاميذ اللي كانوا اكسبيريمونطال انت عندك لاكورد مجموعه متفقين مجموعه من اش مجموعه من الذرات مثلا دابا راه كيبان لك ان هاد الماركور هذا اللي هو لاكورد مثلنا به لاكورد كاينين دي غرام شتيهم دي بوين هادوك لي بوين عطاونا حتى هما لي زاتوم متفقين اذا ان انسومبل دي بوين ان انسومبل دي اتوم راه هو لو سيستيم متفقين مجموعه من الذرات كتكون ليا مجموعه متفقين مجموعه مقفله اش عطاتني الحبل هو المجموعه هو لاكورد بيان دونك هاد لو سيستيم هاد لي زاتوم باش كيتميزوا قلنا عندهم درجه الحراره ديالهم لا بريسيون اللي مطبقه عليهم لو فوليوم ديالهم متفقين وقلنا لا كونتيتي ماتيير حقاش الا كانت مثلا 500 ذره هنا ماشي بحال كانت 500 الف ذره متفقين وحنا كنعرفوا لا كونتيتي ماتيير la définition ديال لو مول سي لو نومبر دي زونتيتي ديال اللي كاينين فاش 23 في 6.02 في 10 أس 23 اونتيتي كل مول واحد كل مول بيان سور شفتو في الباكالوريا بروميير اني باك كل مول اون مول ياك شنو فيه لو نومبر دافوغادرو دي زونتيتي يعني فيه 6.02 في 10 أس 23 اونتيتي يعني دقيقه متفقين اذا كان فيه 6 دونك 6.02 10 على puissance 23 مول 23 اونتيتي ماشي بحال الا كانت فيه 8 fois 10 على puissance 24 9 10 على puissance 29 اونتيتي دونك ملي كنقول انا كاين واحد لو نومبر دي اتوم يعني كاين واحد لو نومبر اللي كيعطيني اش كيعطيني لا ديفينيسيون ديال لا كونتيتي ماتيير شحال هاد لا كونتيتي ماتيير واش كاين 2 مول 3 مول 4 مول بيان سور هادشي شفتوه في الشيمي وغادي نجيو نراجعوه ليه دي لو ديبار يعني من 5 اني شنو هو لا ديفينيسيون ديال كونتيتي ماتيير ديال لا كونسنتراسيون مولير اكسيتيرا داكشي غنشوفوه في دي فيديو انديبوندون المهم هو ان هذا لو سيستيم اش كندير لي انا سيبوزو مثلا عندي هاد لاكورد ياك شدينا هاد لاكورد وبقينا كنديرو فيه اون بيرتورباسيون بليدي متفقين cette perturbation est progressive ملي كنقول لو مون بروغريسيف يعني alterné يعني كنبقى نعاود فيها هاد لا perturbation une onde mécanique progressive يعني ماشي كنديرها مره واحده وكنوقف لا دو مانيير بروغريسيف يعني alterné يعني plusieurs fois الا بقينا في هاد لاكورد كنديرو فيه واحد لا perturbation progressive كتجي لهاد لو ميليو
اللي انت كدير فيه لا بيرتورباسيون كتجي لهاد لوندغوا كتمسو مثلا بايدك بيان سور هادشي تكونوا دوزتوه نتوما في لافي كوتيديان عشتوه كتلقى لا تمبيراتور ديال هاد البلاصه مالها il augmente la température augmente عارفين دونك شنو بدلنا ملي درنا لا بيرتورباسيون بروغريسيف بدلنا لا تمبيراتور دو ميليو هذاك الشيء اش قلنا حنا شنو هي لا بيرتورباسيون سي لو شونجمون دي غروندور ديتا اللي هي شنو هي اول غروندور بدلناه كانت هو التمبيراتور بعد ما كان لاكور دا تمبيراتور ديالو هي تمبيراتور امبيونت العاديه 20 ولا 25 دوغري سي ملي كدير نتا لا بيرتورباسيون بروغريسيف tu augmentes la température premièrement deuxièmement قلنا بانه la pression exercée sur la corde هو un bar un atmosphère اللي هو يسأل puissance 5 باسكال عارفين بيان ملي كدير لا بيرتورباسيون واش زدتي لا بريسيون على لا كورد بيان سور زدتي لا بريسيون بيان سور حنا كاش كنعرفوا ان لا بريسيون شفتو في 5e اني في فرون كومان لا بريسيون اش كيساوي لا فورس بريسونت سور لا سورفاس اشنو هو الضغط هو عباره عن واحد القوه كتطبقها في مساحه عارفين هذا هو الضغط عارفين بيان دونك هادشي غنرجعوا ليه من بعد دونك شنو كنبدل اوسي كنبدل لو فوليوم دي زاتوم واش كنبدل لا كونتيتي اوسي يعني مثلا حنا ملي كنديروا واحد لا بيرتورباسيون جو بروفوك نقدر نبروفوكي ان مثلا هاد البارتي هنا نقدر نضيع منها شي حاجه هذاك الشيء بارفو ملي كتشد مثلا ان فيل ميتاليك واحد السلك مثلا ديال الحديد كتبقى ديري بحال هكا اش كيوقع كتبقى عليك فيسور عارفين يعني كيتقطع ملي كيتقطع لوسكو لو فيل ميتاليك سو كوب راك كتفقد حتى لي زاتوم يعني كتبدل لو فوليوم واش كتبدل اوسي كتبدل لا كونيماتير كضطر انك تفقد كيلكو غران كيلكو اتوم دونك ملي كدير انت لا بيرتورباسيون اش كدير لو شونجمون دي غروندور ديتا اللي هما لا تمبيراتور لا بريسيون لو فوليوم ou bien la quantité de matière دونك هاد لي غروندور ديتا في شناهم في ليكواسيون ديال l'équation d'état des gaz parfait اللي شفناها première année bac اللي هي l'équation d'état l'équation d'état des gaz parfait bien sûr في لا شيمي غنشرح لكم علاش قلنا غاز بارفي بوركوا لان التلاميذ راه كيسمع غاز بارفي وحافظ ليكواسيون صافي فقط ولكن هنا هذاك الشيء غنوريه اون ديتاي ان شاء الله اللي هي بي في ايكال ان ار تي دونك علاش هذه سميناها ايكواسيون ديتا حقاش فيها لي غروندور ديتا اللي هما لا بريسيون لو فوليوم لا كونتيتي ماتيير اي لا تمبيراتور وهاد ار بيان سور راكم شفتوها العام اللي فات اللي هي كونستون دي غاز بارفي داكشي غندوي عليه اون ديتاي في الغابيل اللي غنديرو في لا شيمي حتى حاجه ان شاء الله ما غادي تكون عندكم صعيبه كلشي غتفهموا اون ديتاي وغتجيبوا دي تري بون نوت ان شاء الله بحال لي ستوديون ديال لي زاني اللي فاتوا بون دونك اشنا هي قلنا لا بيرتورباسيون على لا ديفينيسيون ديالها سي لو شونجمون دي غروندور ديتا اللي هو لا تمبيراتور لا بريسيون لو فوليوم اي لا كونتيتي دو ماتيير كاين واحد تريك هنا علاش ذكرني قبيله لي ستوديون ديال بروميير اني باك سيونس مات بريسيزامون لانهم هادشي شافوه لي غروندور ديتا شافوه في لا تيرموديناميك داروا لو بروميير برانسيب ديال التيرموديناميك دووا على الانرجي انترن وملي كندوي انترن يعني شنو الانرجي ديال لي زاتوم شي حاجه ميكروسكوبيك يعني في الانتيريور دو لا ماتيير عارفين دونك هاد الغروندور هذا سولون لا تيرموديناميك ياك يعني وملي كنقول تيرموديناميك بالنسبه للتلاميذ اللي ما شافوهاش لا thermodynamique bien sûr est une discipline qui relie entre شي حاجه اللي هي thermique et dynamique c'est-à-dire mécanique عارفين دونك في هاد الديسيبلين هما اشنو شافوا bien sûr دو على الانرجي انترن الانرجي سينيتيك ميكروسكوبيك يعني الطاقه الحركيه الداخليه يعني المجهريه bien sûr بلا ما ندخلوا في ديتاي هذاك الشيء غنرجعوا ليه في لا ميكانيك في دوزيام سيمستر دونك les grandeurs d'état عقل عليهم هما P, V, N et T. Donc شرحنا شنو لا perturbation dans un milieu matériel. ملي كنقول ان ميليو ماتيريال سورتو في هاد لا بارتي غنشوفوها في الكور الثاني ملي كنقول ميليو ماتيريال سيتادير كوا يعني ميليو سولون لا ديستينكسيون اللي شفنا في تو لي زاني اللي فاتو يعني في 5e 6e في 3e اني كوليج شنو هي لا ماتيير بيان سور عندها 3 فورم يعني تقدر تكون ليكيد
سوليد او بيان غاز. ولكن حنا في لي زوند ما كيهمناش فقط هاد الديستانكسيون، خص ليتيديون يكون عارف شي حوايجات اخرين. دونك رد معايا البال، ان ميليو ماتيريال بيان سور الاستيك رجعنا من بعد. ملي كنقول ميليو ماتيريال يعني يقدر يكون سوليد، ليكيد او بيان غاز. وهاد لابارتي الفهم ديالك هاد لابارتي هادي سورتو غتحتاجها في الكور الثاني. رد معايا البال، حنا كنعرفوا ان لا ماتيير سوليد ليكيد ولا غاز، متفقين؟ يعني مثلا حنا ملي خدينا الكاد ديال لاكور ديال لو فيل ودرنا لا بيرتورباسيون بلا مان ديالنا، متفقين؟ هاد لا بيرتورباسيون قلنا اي سو بروباج. هاد لو فيل ليطا ديالو كي دايره؟ ليطا سوليد. هاد الحبل هذا ليطا سوليد، يعني درنا لا بيرتورباسيون في سوليد، متفقين؟ نقدر اوسي ناخذ ان كوب او، مثلا اناء فيه الماء، ان كوب او، وندير فيه واحد لا بيرتورباسيون بواحد ليكوي، متفقين؟ بحال هكا مثلا نديرها قدام ليكيد، مثلا هذا الكوب او اونسانت فيها لو، وندير واحد الفيبرور، ها هو هذاك ثاني فيبرور، وندير واحد ليكوي هنا. دونك هذيك ليكوي اش كيدير؟ كيبقى يدير دي بيرتورباسيون بحال هكا فريكونت، بواحد لا فريكونس دوني، داكشي غندوي عليه فيما بعد. دونك اشنا هي؟ حنا قلنا بروغريسيف، يعني خصني نبقى ندير بحال هكا دو مانيير بروغريسيف. دونك اش غيعطيني هنا؟ غنلاحظ ان لا سيرفاس ديال لو قبل ما ندير فيها انا لا بيرتورباسيون، لا سيرفاس ديال لو كي كانت كالم، متفقين؟ ها هو لو لا سيرفاس ديالو كالم. ملي كندير انا البيرتورباسيون اش كنلاحظ دي سيركل، لا بروباغاسيون دي سيركل وبين دي فرونج، هادشي غندوي عليه من بعد. رد معايا البال، اذا المهم اش درنا لا بيرتورباسيون في الميليو ليكيد، هادشي اللي كيهمنا حنا، لا بيرتورباسيون درناها في الميليو ليكيد. باغ اكزومبل نقدر ندير دوطخ اكسبيريونس، مثلا ناخذ واحد لونسانت اللي فيها باغ اكزومبل لو او بيان لو بترول او بيان l'huile, ياك؟ وندير هنا فوالا، هذا est un haut-parleur. وهنا عندي بيان سور لو، وحنا بيان سور هاد لازانا اي فيرمي، فوالا غنغني مع هو بارلور مكبر الصوت، وكنبدا نعطي دي زوند سونور. اش غنلاحظ هنا؟ في هاد لو هذا، في هاد لو بترول باغ اكزومبل، بيان سور لو بترول كان تحطت في ليكزامان ديال 2018 بي سي، تحطوا اليوم الليكيد هو لو بترول. يعني ملي كندير لا بروباغاسيون واحد لي سينيو واحد لي بيرتورباسيون سو فورم دي زوند سونور، اش كنلاحظ؟ غنلاحظ واحد لو تروبلومون، واحد لا بيرتورباسيون فاش فلو. دونك ولات عندي واحد الحركيه، اين فوا غيدخل الصوت هنا، شوف غير انت مثلا ملي تكون في شي بيسين وكل دوي كيبدا يخرجوا واحد لي بول داغ، هذيك لي بول داغ اش كيديروا؟ كيديروا واحد لا بيرتورباسيون فلو. دونك حنا درنا لا بيرتورباسيون في الليكيد. بيان نقدروا نديروا لا بيرتورباسيون في الغاز، يعني مثلا في لير. حنا دابا فين كنعيشوا؟ في لير. ملي كندير انا حنا واحد المساله باش نتفقوا عليها، شنو هو لير؟ بيان سور هادشي غنشوفوه اون ديتاي من بعد. لير سو سون دي كوش مانس، يعني الا شفنا لير الهواء المحيط اللي داير بينا حنا دابا هو الهواء، الا شفناه بالميكروسكوبيكمون اش كيبان لك؟ كيبان لك دي كوش لير داير بحال هكا، اما كيتسموا دي كوش داغ ولا دي ترونش داغ، كوش داغ ولا ترونش. بيان هاد لي كوش هما دابا تخيل انت انا قدامي دي كوش دابا ديال لير، ملي كندير بحال اللي بيدي بحال اش درت؟ نحركهم. دونك شنو درت لا بيرتورباسيون. ملي كندوي انا دابا هنا كندير لا بيرتورباسيون، لانه ملي غتكون كدوي جرب انت هادشي، ملي تكون مريح بوحدك بدا تتكلم سورتو بواحد لا فوا بحال اللي كندير دابا انا هنا، لو سون يكون عنده واحد لا فريكونس بلوز او موان الفي. ملي غتكون كتكلم بحال هكا غتلاحظ دير يديك قدام الفم ديالك، غتلاحظ انه كاين دي زون سونور كيخرجوا لك من الفم ديالك بواحد لا فريكونس، كتحسي بحال بيدفعوا ليديك. دونك هذاك الدفع اللي كيدفع ليديك راه كاينين دي كوش مانس لاجير، ملي كدوي انت اش كدير؟ كتحركهم. هذاك لا ميثود ملي كيتحركوا كيكونوا دي كوزين بحال هكا كوش ورا كوش. ملي كتحرك هاد لا كوش الاولى، لا بروميير كوش اللي قدام الفم ديالي، اش كدير؟ كتدفع الكوش اللي موراها، ياك؟ هذه اللي موراها كتدفع اللي موراها، واش كيوقع ليا؟
لا بروباغاسيون دو سون. هذاك الشيء ملي كنكون كنتكلم انا هنا الصوت كيخرج من لا سورس اللي هو ما بوش وكيمشي لونتوراج ديالي، كلشي كيسمع. لو ريسبتور يعني المستقبل هو الاذن ديالك، انت كتسمع بلوغاي ديالك. عارفين؟ دونك كيفاش كينتشر الصوت؟ راه عن طريق لا كومبريسيون اي لا ديلاتاسيون دي كوش دار، عن طريق تمدد واندغاط طبقات الهواء، باش كتسمع انت هذا لو سون كينتشر من مكان الى اخر. المهم هو ان لا بيرتورباسيون vont se propager aussi dans les gaz. اللي كيهمنا حنا من هذا الشيء كامل وخصنا نكونوا ضابطينه مزيان هو انه هاد لي تخوا ماتيير كيتميزوا بواحد الكاركتيرستيك فيزيك مهمه اللي غتكون انفلونسي على هاد لي زون ميكانيك اللي هي شناهي؟ اللي هي لا دونسيتي. لا دونسيتي du solide supérieure à la densité du liquide supérieure à la densité des gaz. يعني الكثافة ديال الأجسام الصلبة كبر من الكثافة ديال الأجسام السائلة، كبر من الكثافة ديال الأجسام الغازية. متفقين؟ يعني حنا نعطو هنا دو مانيير فاسيل واحد ليليستراسيون سو فورم ديال شي شيما. رد معايا البال هنايا فيت في. إلا خدينا واحد لو كور سوليد فوالا وشدنا ميكروسكوبيكمون، يعني لاكورد شدينا لاكورد ياك وشدينا واحد البارتي منه ديناها للميكروسكوب باش نشوفوها ميكروسكوبيكمون. اش كيبان لينا؟ بالنسبه لو كور سوليد كيبانوا ليا ميكروسكوبيكمون لي زاتوم دايرين بحال هكا. فوالا لي زاتوم سون بروش اونتر او. ها هما. اش كنقول على هاد لي زاتوم؟ بيان سور كنقول على هاد لي زاتوم سون لي زاتوم كومباكت. عارفين؟ يعني متراصة. يعني مثلا نعطيك مثال حي وسهل باش تفهم. ها هما لي زاتوم. خذ هاد لي زوس ديال لا مان ديال لي دو مان ديالي انا هنا، هادو هما لي زاتوم بالنسبه للسوليد كيكون بحال هكا. دونك انت مانتنون غدير لا بيرتورباسيون او نيفو دو لا بروميير اتوم. واش كاينه شي ديوغي غتفصل لا بيرتورباسيون بين البروميير اتوم والدوزيام اتوم؟ بيان سور ملي غندفع انت هنا، ملي غندفع انا بحال فوالا درت لا بيرتورباسيون ياك غندفع هذا، اش غندير؟ اوتوماتيكمون كتدفع لي حداه. اذا لا بروباغاسيون دو لا بيرتورباسيون في لي كور سوليد كتكون فيت افيك اون فيتاس تري إليفي. علاش؟ لانك انت ملي كدير لورسكو تي بروفوك اون بيرتورباسيون في البروميي ميليو يعني في البروميي اتوم اوتوماتيكمون كدوز الدوزيام اتوم. انت ملي غادي تدفع لي غتدفع انت غتدفعها من هنا، غتجي هنا تدفعها من هنا. ملي غتدفعها اوتوماتيكمون دفعتي هاد لاتوم اوتوماتيكمون دفعتي هادي اي اكسيتيرا. Donc, lorsqu'on provoque une perturbation au niveau de la première atome, automatiquement la perturbation passe au deuxième atome, ce qui provoque une vitesse très élevée lors de la propagation de la perturbation. Donc, là, la vitesse, bien sûr, les atomes compacts, il y a une densité très élevée. Après, bien. ملي غنجي انا لو ميليو ليكيد بيان سور هاد لي نوت راه سون دي رومارك بريسيوز. رد معايا البال لان هادشي مهم جدا سورتو في الكور الثاني. رد معايا البال الا خدينا واحد لو ميليو ليكيد ناخذ باغ اكزومبل لو. كتعرفوا نتوما لو ديستيلي، ما كندويش على اللو العادي اللي فيه لي كالسيوم والمغنيسيوم اكسيتيرا. بيان سور لا كونسنتراسيون دو سيزيون كتسمى لا ديورتي دو لو. حنا ما كندويش على لو بوتابل، كندوي على l'eau distillée. L'eau distillée, bien sûr, elle est constituée essentiellement de l'oxygène, l'hydrogène et bien sûr l'hydrogène. D'accord? Donc les atomes, bien sûr, on a dit la perturbation au niveau de la première atome. Est-ce qu'il y a la distance entre les atomes? يعني باش ندير انا واحد لا perturbation au niveau de l'oxygène par exemple، باش يدوز لا perturbation دوز من l'oxygène l'hydrogène خاصها واحد لا ديوغي. علاش؟ كاين بيناتهم واحد المسافه. متفقين؟ ماشي هنا لي ديستانس سون بريسك نول، يعني ملي كدير لا بيرتورباسيون هنا دازت هنا نو. دونك هنا اش كنقول على دونسيتي؟ هنا دونسيتي موين. دونسيتي موين. بيان سور ملي كندوي على لي غاز بيان سور لا دونسيتي هنا فابل. غاز دونسيتي فابل.
يعني الا خدينا مثلا لاغ شنو فيه لو دي اوكسيجين O2 لو دي ازوت لو دي هيدروجين H2 اكسيتيرا كاينين بليزيور غاز كتلقى لي زاتوم sont très très loin entre eux يعني كاين ديستانس très élevée entre eux يعني بغيت دير لا بيرتورباسيون في واحد لو ميليو هاد لا بيرتورباسيون باش تبروباجا لميليو اخر باش تمشي لواحد autre endroit يعني تمشي ليا كما قلنا لا بروباغاسيون سي le déplacement de A vers B يعني باش تمشي ليا من هنا كاين واحد لا ديستانس très élevée هنا ce qui donne ان la vitesse du solide la vitesse de la perturbation dans le solide supérieure à la vitesse اللي خصك تلقاها في les liquides supérieure à la vitesse dans les gaz. Donc هادشي كامل زوينا دينا définition شرحنا ce que ça veut dire la propagation, la perturbation, le milieu matériel, ça veut dire quoi? Élastique. Bien sûr في هاد la séance غنوقف عند le mot élastique حتى نكملوا l'explication ان شاء الله ديال هادشي وندخلوا في les calculs ان شاء الله في les autres vidéos. Ça veut dire quoi élastique? Le mot élastique a une signification très importante aussi. Le cours, c'est que le mot élastique, c'est mot par mot. Mais si on a des choses qui me disent que bête, كل حاجة نكون عارفها من جد. باش ملي يجي شي exercice عنده واحد لو niveau plus ou moins compliqué, plus ou moins élevé, نعرف عندي لي moyens, عندي لي زوتي باش نتقاتل مع l'exercice. Bien sûr, حنا غنشوفوا des exercices le niveau ديالهم très très élevé خاص يكون مستوعب هادشي اللي كنقول ليه. Bien, élastique, c'est-à-dire que le point, voilà, reprend l'état initial après le passage de la perturbation. اش بينا نقصدو بهذا الراه رد معايا دابا واحد المسألة ها هي عندي واحد لا بيرتورباسيون ها هي لا سورس عندي هنا واحد لو بوان نسميها ا شديت لاكورد ديالي هو هذا ياك وشديت الماركور مثلا هذا هو لاكورد شديت الماركور وعلمت واحد البوان هنا نسميها ا هذه بوان غنسميها ا ياك مزيان غندير واحد لا فيبراسيون هنا في لا سورس هذا فيبراسيون قلنا il se propage متفقين مزيان اشنو قلنا بغينا على هاد لي بوان tous ces points sont des points immobiles par contre شنو هما لي بوان موبيل هما هاد لي بوان هادو كاملين sont des points en mouvement mobile par contre tous ces points sont des points immobiles يعني des points au repos très bien mais lorsque la perturbation arrive au point A voilà je vais le point A bien sûr elle monte vers le haut elle bouge vers le haut bien maintenant lorsque la perturbation dépasse le point A allez ولات هنا دابا je vais le point A elle reprend son état initial يعني في الاول رد معايا البال في الاول علمنا واحد بوان ان مزيان درنا لا بيرتورباسيون هنا اش كدير لا بيرتورباسيون تما غاديه اي سو بروباج غتوصل للبوان ا اش غدير ا غطلع لفوق قبل ما ندير لا بيرتورباسيون الا جينا حسبنا درنا مسطره مثلا اون ريغلات وشدينا لا ديستونس عبرناها بالمسطره من هنا حتى لهنا لقينا مثلا 10 سنتيمتر ياك lorsque la perturbation dépasse toute la corde متفقين واش ملي غنجي نعاود نعبر من المسطره من هنا لهنا ما لقاش 10 سنتيمتر غنلقى لا ميم ديستونس يعني ان لو بوان ا garde son état initial هذاك الشيء اللي قلنا élastique ça veut dire quoi marine ça veut dire quoi le point reprend l'état initial كترجع للحاله البدئيه ديالها après le passage de la perturbation ملي كتفوتها la perturbation كترجع للétat initial هذه هي la signification ديال le mot élastique
يعني لو بوان ا فوالا هاي نحطها في لا بوزيسيون بالضبط فين كانت. لو بوان ا reprend son état initial. هذه لا سينيفيكاسيون ديال الاستيك. رد معايا البال. قلنا بيان سور غادي نكمل فيه في لا سيونس اللي جايه ان شاء الله. Sans transport de la matière et avec transport de l'énergie. كمقدمه داكشي غنقولو في لا فيديو اللي جاي. هاد لاكورد اللي قلت لك نديفينيغ لاكورد، دير لي التعريف ديال هاد الحبل هذا. غتقول لي ان انسومبل ديال بوان A1 A2 A3 A4. الا جمعنا توت لي بوان اش غيعطوني اون كورد. متفقين؟ مزيان. اذا هاد الأ ايت ان بوان ماتيريال، عباره عن ماده. غتكون مثلا ذره، غنسموها نعطوها ذره مثلا تناقم ياك. دونك الامانه هذه راه ايت ان بوان من لاكورد، يعني ايت ان بوان دو لا ماتيير اللي هي في الحاله سوليد. دونك هذه ايت ان بوان ماتيريال، نقطه ماديه. مزيان. هاد النقطه الماديه واش كتفوت بلاصه؟ واش هل تغادر مكانها؟ دونك اسكي شونج sa position initiale? Non, elle garde la position initiale. يعني كانت هنا قبل من البيرتورباسيون، ملي فات البيرتورباسيون رجعت ليطا انيسيال. يعني ما كنلاحظوش ديبلاسمون ديال لا ماتيير. هذاك الشيء اللي قلنا هنا سون ترونسبور دو لا ماتيير، يعني لا ماتيير كتبقى بلاصتها après le passage bien sûr de la perturbation. Donc sans transport de la matière، يعني في كانت بوان A غتبقى. يعني ملي كان فيل مثلا طوندو رسمنا هنا لو فيل مثلا، ها هو رسمناه هنا، هذا هو لو فيل او بيان لاكورد. كانت البوان A هنا، جينا هنا عبرنا قلنا 10 سنتيمتر ياك. ملي غنديرو لا بيرتورباسيون غنجي نعبر ثاني من هنا حتى لهنا غنلقى 10 سنتيمتر. يعني لا ماتيير ne se translate pas، elle reste à sa position initiale. يعني ما كتكونش عندي ترونسبور دو لا ماتيير. باغ كونطخ اشنا هو هادشي اللي كيمشي ليا من هنا كيولي هنا كيولي هنا، سي دو لينيرجي. وبيان سور غنتكلموا على لينيرجي ان شاء الله. شنو هو لي ديفيرون سورت دينيرجي شفتوهم في البروميير اني باك، غنذكر بهم اللي هما لينيرجي سينيتيك اي لينيرجي بوتونسييل. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو مقبل نكملوا فيه ليكسبليكاسيون ديال الكور الاول. الى ذلك الملتقى، بارطاجيو هذا الفيديو وهذا لو كونت هذا مع لي زامي ديالكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.